Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, après avoir clarifié les concepts clés du cours de répartition du bénéfice, alors dans le cadre de cette vidéo, on va un exemple, un exercice d'application. Alors, on a les statuts de la société KPMG prévoit la répartition du bénéfice comme suit. On dit 5% pour doter la réserve légale, c'est une disposition légale et réglementaire prévue par la loi, dans la limite bien sûr de 10% du capital social. Le total des réserves après répartition ne doit pas dépasser 10% du capital social. Et on va considérer que cette société est une société anonyme. D'accord? Mais c'est une société de personnes. On va la société anonyme qui est là. Après, on va les spécificités des autres sociétés par rapport à la société anonyme. Alors, on dit 5% pour doter la réserve légale, 6% pour rémunérer le capital au titre de l'intérêt statutaire. هذا هو تنسميوه super dividende. Alors, نبداو بهذه وهذه. Après, تنحسب واحد لو solde. تسمى le premier solde. هيا قال لك sur le solde. عاوتاني منين كنلقى لو solde الاول sur هذا لو solde هذا. retrancher le montant de la réserve statutaire. Donc, من le solde الاول كنحيد la réserve statutaire اللي حددها لنا النظام الاساسي ديالنا في 140,000 درهم. هذه حددناها منين اسسنا الشركه باللي كل عام غادي نبداو ناخذوا واحد لا ريزيرف ستاتوتير ديال 140,000 درهم. متفقين ياك؟ واضحه القضيه. بالنسبه لو ريست عاوتاني sur le solde attribuer une réserve facultative ديال 80,000 درهم. داكوغ دونك 80,000 درهم غنحيدها عاوتاني من لو ريست. دونك ها البروميي سولد غيتحسب هنا، غنولي نحيد عاوتاني لا ريزيرف ستاتوتير ب 140,000 درهم وغنحسب الدوزيام سولد، عاد باش غادي نحيد عاوتاني لا ريزيرف فاكولتاتيف وغنحسب التروازيام سولد. حنا غنشوفوها في الطابلو ديال لافيكتاسيون دو بينيفيس. اغوندير لو سوبر ديفيدوند او ديغرام انفيريور غنشوفوها حتى هادي، و لو روليكا il va être reporté à nouveau. داكوغ دونك عندي هنايا ان اكستري du passif avant répartition. هذا يكون عندي قبل من لا ريبارتيسيون، حيت من بعد لا ريبارتيسيون لا ريزيرف ليغال اللي غنحسبها غنزيدها على هذه، لا ريزيرف ستاتوتير اللي غنحسبها غنزيدها على هذه، ولا ريزيرف فاكولتاتيف اللي غنحسبها غادي نزيدها على. دونك هاد لي سولد غيتبدلوا. علاش؟ لاننا غنزيد عليهم دوطخ ريزيرف. متفقين ياك؟ وهاد الريزولطا ما غتبقاش لانني غادي نفرقها. هذا دونك الباسيف قبل ما ندير لا ريبارتيسيون، وغيكون عندي الباسيف من بعد ما ندير لا ريبارتيسيون. دونك ديما خصنا نشوفوا هاد الباسيف افون ريبارتيسيون الا كان معطينا في لي دوني. مهم دونك عندي الريزولطا نيت دو ليكزيرسيس، هذه هي اللي غادي نفرقها. شنو هو لو طرافاي افير؟ لو طرافاي افير مطلوب منا اننا نديرو لو طابلو دافيكتاسيون ديال البينيفيس ديال الريزولطا. واضحه القضيه؟ تري بيان. Après la deuxième question, il s'agit d'enregistrer au journal de la société les écritures comptables nécessaires. دونك نبدا بالطابلو دافيكتاسيون ديال البينيفيس. شنو هو هذا البينيفيس اللي غنفرق؟ هو هذا 410,000. ها هي بينيفيس نت اغيبارشي هي 410,000. تري بيان. هاد لي كونط ديال الباسيف راه كلهم كانوا كريدي، كلهم ماشي اصلا لي كونط الباسيف راه كريدي ولي كونط لاكتيف ديبي. دونك هادو راهم كريدي. هاد الريزولطا فين كاين دابا؟ راه كريدي. ملي غندير لا لافيكتاسيون غتانولي غتولي ديبي. تري بيان. دونك هنا ها البينيفيس ديالي 410,000، غادي نحسب لا ريزيرف ليغال اللي هي 410,000 في 5% غتعطيني 20,500. دونك غادي نقص 20,500. 410,000 عطاتني 20,500. خصني نتاكد واش فايت لو توتال ديال لي ريزيرف ابري افيكتاسيون ولا ابري ريبارتيسيون، واش فايت ليا 10% من لو كابيتال سوسيال. شحال هو الريزيرف عندي؟ 140,000. هادشي قبل من لا ريبارتيسيون. دابا 140,000 الا زدتي عليها 20,500 شحال غتعطيك؟ 160,500. والكابيتال سوسيال 2 المليون. دونك 2 المليون الا ضربتيها في 10% غتعطيك 200,000. الوغ 140,000 مع 20,500 هي 160,500، ما فاتش 200,000. الوغ باقي ما وصلتش ل 10% من لو كابيتال سوسيال. لو بلافون هو هذا 10% من هذا من الكابيتال سوسيال. 10% من الكابيتال سوسيال هي 200,000. لا سوم دي ريزيرف افون 140,000 الا زدت عليها لا ريزيرف الجديده اللي حسبت هي 20,500. دونك لا سوم ديال لي ريزيرف غيولي عندي 140,000 بلس 20,500 هي شحال؟ هي 160,500. 160,500 الا قارنتها مع 200,000 اللي هو 10% من الكابيتال سوسيال باقي ما وصلتش ليه. الوغ عندي الحق ناخذ هاد 20,500 اون توتاليتي كامله. لا فالور توتال ديالها غتنقص صافي. كون كنت غنفوت البلافون غنوصل ناخذ غير داكشي اللي غيوصلني للبلافون. راه شرحناها في لا فيديو بريسيدونت. دونك ها هي 20,500 ناخذها كامله.
لانتيغي ستاتيوتير تيتحسب على لو كابيتال ليبيري نو امورتي. بالنسبه ليا هنايا لو كابيتال 2 مليون ديال الدرهم ليبيري توتالمون. علاش حيت ما عنديش لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. كون كان لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي parmi les données les informations ديال لي كابيتو بروبر افون ريبارتيسيون غنعرف بلي راه باقي واحد لابارتي اللي باقي ما تليبيغاتش. دونك هنا لو كابيتال راه ليبيري، ما عنديش كونط اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بالموان. دونك لو كابيتال بور موا il est libéré. دونك تنحسبها على 2 المليون لقاش لو كابيتال ليبيري توتالمون 2 المليون ب 6%. قلنا ان لانتيغي ستاتيوتير سو كالكول سور لو كابيتال ليبيري نون امورتي. عندي 6% هو لو طو ديال لانتيغي ستاتيوتير فيكسي بار لي ستاتيو. ها هي قالوها لنا 6% بور ريمينوري لو كابيتال او تيتر دو لانتيغي ستاتيوتير. دونك 6% فوا 2 المليون غتعطيني 120,000. 120,000 دونك غادي نقص 120,000. دونك غنقص هذا مع هذا بجوج بهم غيعطيني لو بروميير سولد. ها لو بروميير سولد، لو بروميير سولد هو 269,500. ها هي 269,500. راه قال لك هنايا قال لك sur le solde retrancher le montant de la réserve statutaire qui s'élève à 140,000. يعني كاين السولد، يعني لو بروميير سولد sur le solde. ها لو سولد، ها لو سولد، ها لو سولد ديالي. دونك قال لك sur le solde، ها لو سولد. دونك sur ce solde on doit doter واحد la réserve statutaire. راه قال لك في لي دوني سور لو سولد ça veut dire كاين ان سولد نيس با. كاين ان سولد اللي هو الريزولتا ديالي موان الريزيرف ليغال و الريزيرف و لانتيغي ستاتيوتير تيعطيني ان سولد لو بروميير سولد. قالوا لنا في لي دوني سور لو سولد دوتي اون ريزيرف ستاتيوتير ديال 140,000. ها 140,000 فاش غنحيدها غتبقى عندي 129,500. داكوغ 129,500 هو لو دوزيام سولد عاوتاني. وراه قال لك عاوتاني سور لو سولد اتريبيي اون ريزيرف فاكولتاتيف ديال 80,000 درهم. ديسيزيون اللي كياخذها لا جيو. هاد لا ريزيرف ستاتيوتير تيحددها النظام الاساسي في التاسيس ديال الشركه. تنقولوا كل عام نبداو ناخذوا هاد 140,000 درهم. هاد لا ريزيرف فاكولتاتيف سي اون ديسيزيون فاكولتاتيف اي ني با اوبليغاتوار اي لي بريز بار لاسامبلي جينيرال اوردينير. الجمع العام السنوي الذي نعقده كل مره في السنه غالبا تيكون في المواد جوان. هذا الجمع العام لي زاكسيونير تيقولوا ودي غنقدروا نديروا واحد لا ريزيرف فاكولتاتيف نخبيوها باش نوغمونطيو لي كابيتو بروبر. حيت شحال ما اوغمونطينا لي كابيتو بروبر شحال ما تنوغمونطيو لا فالور غلوبال دو لونتربريز وشحال ما تنوغمونطيو لوتونومي فينونسيير دو لونتربريز. وبيان سور هادشي هذا ما يقدر يدي لنا الا اننا نزيدوا في لا رونطابيليتي ديالنا من بعد. تري بيان. الوغ عندي هاد الريزيرف فاكولتاتيف ها هي 80,000 حتى هي غنقصها. دونك غيبقى عندي 49,500 هو لو تخوازيام سولد. ها 49,500 بقات عندي. اش قالك عاوتاني arrondir le super dividende au dirham inférieur. ما معنى arrondir le super dividende au dirham inférieur و لو reliquat sera reporté à nouveau. انني شتا ندير تنشد داك لو سولد اللي بقى عندي الثالث هو 49,500 حتى حيت لا ريزيرف ستاتيوتير ولا ريزيرف فاكولتاتيف بقى عندي واحد السولد 49,500. اش غندير به؟ غندير سوبر ديفيدوند. شنو معنى اغوندي او درهم انفيريور؟ انني تنشد المونطون اللي بقى عندي في السولد تنقسمو على المونطون على التوتال ديال لي زاكسيون عندي هي عندي 200 2 المليون ديال الدرهم. لا قسمتيها على 100 درهم غتعطيك شحال عندي من الاكسيون؟ غتعطيك 20,000 اكسيون. غادي نشد هذاك المونطون اللي بقى عندي في التروازيام سولد غادي نقسمو على 20,000 اكسيون غيبقى عندي يعطيني 2.475. دونك هاد 2.475 هي اللي غنارونديوها للدرهم انفيريور. شنو هو الدرهم انفيريور في هاد 2.475؟ هو جوج. دونك 2 دراهم غتخد كوم سوبر ديفيدوند. هاد السوبر ديفيدوند هو الكومبليمون ديال هاد الديفيدوند اللي خديت في الاول لانتيغي ستاتيوتير. دونك عندي لانتيغي ستاتيوتير هي 120,000 والكومبليمون باش نكمل لي زاكسيونير الديفيدوند ديالهم هي هاد 2 دراهم فوا 20,000. درنا لها اغوندي او درهم انفيريور. 2 دراهم في 20,000 غتعطيني 40,000. دونك 40,000 هي سوبر ديفيدوند. دونك الديفيدوند جلوبال هو 120,000 زائد 40,000. الديفيدوند جلوبال غيكون عندي هو 120,000 زائد 40,000. دونك غادي نقص ديك 40,000. لو سولد قالك لو غوليكا ايفونتويل سورا روبورتي ا نوفو. شنو هو لو غوليكا ايفونتويل؟ هو داك الشياطه اللي ما نقدرش نفرقها.
هي الغوبور غانوفو اللي غنروبورتيها حتى العام الجاي، وغنزيدها على لي بينيفيس ديال العام الجاي، وغادي ندير لا ريبارتيسيون ديال دونك تتزاد جينيرالمون مورا البروميي سولد، جينيرالمون تيتزاد مورا البروميي سولد. دونك عندي 9500 درهم هو لو مونطون ديال لو غوبور نوفو اللي غيبقى عندي بوغ لاني بروشين. دونك ما غاديش ما غاديش نفرقوا. دونك لي ريزيرف اللي خديت دابا هذا العام هما هادو، هاد 20500 وهاد 140000 ديال الريزيرف ستاتيوتير وهاد 80000 ديال الريزيرف فاكولتاتيف، صافي هما لي ريزيرف اللي خديت هاد العام. دونك هادو غي اوغمونطيو لا سوم ديال لي ريزيرف اللي كانت عندي افون لا ريبارتيسيون، غيتزادوا على هادو. هذا راه سي ان كومول ديال لي ريزيرف اللي كان عندي قبل، هذا ايغالمون سي ان كومول اللي كان عندي قبل، وايغالمون هذا سي ان كومول اللي كان عندي قبل. دابا هادو غنونغيشيهم بهاد لي ريزيرف اللي حسبت هاد العام، وغادي يتزادوا ليا ملي غنبغي ندير ليكستري ديال الباسيف ابري ريبارتيسيون. هذا غيتزاد بلا سوم دي ريزيرف لا ريزيرف ليغال جديده، هذا ايغالمون غيتزاد بلا سوم ديال لا ريزيرف ستاتيوتير جديده اللي هي 140000، وهذا غيتزاد بلا سوم ديال لا ريزيرف فاكولتاتيف جديده اللي هي 80000 اللي خداها الجامع العام السنوي. الوغ هادشي فيما يخص طابلو ديال لافيكتاسيون ديال البينيفيس. داكوغ، غيبقى عندي دابا لي زيكريتور كونطابل، كومون جو دوا يعني اونغوجيستري سي اوبيراسيون او جورنال. بور موا انا هاد لي كونط هادو كاملين سي دي كونط دو باسيف. دونك لو باسيف بور موا تيكون في الكريدي ماشي ديبي. دونك هاد الريزولتا كانت في الاصل كريدي، دابا منين تانولات منين تافيكتات درنا لها لا ريبارتيسيون غادي تولي ديبي. دونك جو في ديبيتي سو كونت دو ريزولتا، دونك يولي ديبي. وهاد لي كونط هادو في الاصل راهم كريدي، وغادي نزيد نكريديتيهم لانني غادي نزيد اونغيشيهم بواحد لي ريزيرف جداد. دونك غادي يداروا في الكريدي، دونك الريزولتا غاديبيتا باش تانولا، وهادو غادي نزيد نكريديتيهم باش نزيد اوغمونتي لا فالور ديالهم. دونك لي زيكريتور كونطابل كيف ما تتشوفوا معايا هنا، شحال المونطون ديال الريزولتا 410,000. مالي ما كاتبوش 410,000 كوم مونطون ديال لو ريزولتا، ما كتبتوش ديجا. دونك انا كتبتو ماشي مشكل. دونك الريزولتا اللي كانت في الكريدي هي ديبيتات ب 410,000، وتنكريديتي المونطون ديال الريزيرف ليغال هذه اللي بقات كانت كريدي في الباسيف ودابا تافيكتا تولي ديبي. دونك عندي 410,000 ريزيرف ليغال 20,500، غادي تزيد اوغمونتي لا سوم دي ريزيرف اللي كانت قبل، غادي نزيدو عليها 20,500. دونك هذا ريزيرف ليغال 20,500، ريزيرف ستاتيوتير 140,000 متفقين، ريزيرف فاكولتاتيف 80,000. هادشي راه حسبناه ديجا في الطابلو دافيكتاسيون ومعطي ليا في لي دوني. وهذا الغوبور نوفو اللي تروبورطا حتى هو غيتزاد، هذا نورمالمون لانني واحد لاصوم اللي ميمكنليش نفرقها خليتها العام الجاي حتى هي غتبقى غوبور نوفو. دونك هي 9500. غيبقى عندي هذا الكونط وهذا الكونط. اش يعني هذا الكونط وهذا الكونط؟ حنا نقول لك اش يعني. لانتيغي ستاتيوتير زائد سوبر ديفيدوند، هذا عندي لانتيغي ستاتيوتير ولا بروميي ديفيدوند هو 120,000. متفقين ولا ما متفقينش؟ عندي 120,000 الا زدنا عليها سوبر ديفيدوند يعني الكومبليمون ديال الديفيدوند 120,000 زائد 40,000 غيعطيني الديفيدوند جلوبال هو 160,000. شحال غيقبطوا لي زاكسيونير؟ هذا هو اللي عليه العمد اللي هو لانتيغي ستاتيوتير بروميي ديفيدوند، وهذا سي ان كومبليمون اللي تيبقى عندي في الاخر اللي درنا له لاغوندي 40,000. دونك هاد 40,000 الا زدت لها على هاد 120,000 غتعطيني شحال؟ غتعطيني 160,000. تري بيان. دونك بالنسبه ليا هذاك 160,000 ها هي. بيان سور هاد 160,000 فا سوبير واحد لامبو لان هذا الديفيدوند بروت، تدي معاك الضريبه ليطا فيه واحد الضريبه ديال 15% كتسمى تاكس سور برودوي دي زاكسيون. سي اون روتوني على سورس اوتو دو 15%. دونك هي 15% من داك الديفيدوند جلوبال. 160,000 و 15% يعطيني 24,000. 24,000 اديها ليطا سو فورم دو كوا؟ سو فورم دامبو. دونك سي اون تاكس سور لي برودوي دي زاكسيون. دونك هادي غتمشي لليطا، نديرها في هذا الكونط ايطا امبو اي تاكس ابي 24,000. وداكشي اللي غيبقى عندي نيت ديفيدوند نيت شنو هو؟ هو الديفيدوند جلوبال 160,000 ناقص لامبو اللي هي 24,000، يبقى عندي الديفيدوند نيت ديال 136,000. هادشي هو اللي غيديو لي زاكسيونير نيت. دونك داكشي اللي غيربحوا لي زاكسيونير نيت هي 136,000. 136,000 غدوز في كونط اسوسيي
اسوسيي ديفيدوند ابيي. دونك لي زاسوسيي غيديو 136000 من ديك 160000 ديال الطوطال اللي شكلات لي الديفيدوند جلوبال اللي هو لانتيغي ستاتيوتير او سوبر ديفيدوند اللي هي 120000 زائد 40000 اللي هي 160000. من ديك 160000 136000 غيديوها لي زاكسيونير. دونك اسوسيي ديفيدوند ابيي. كونستاتيت هنا واحد لا ديت اونفيغ لي زاسوسيي بلي خصني نخلص لهم هاد 136000. وعندي كونت ايطا امبو اي تاكس ابيي 24000 هادي غديها ليطا. دونك هادو غنخلصهم لي زاسوسيي وليطا. ها هما كانوا كريدي كوم ديت، ها هما غيتانيولاو لانني خلصتهم. اسوسيي ديفيدوند ابيي 136000، ايطا امبو اي تاكس ابيي 24000. 136000 24000 هي 160000 ديال او توتال خلصتها بلا بنك. دونك افي دو ديبي منين كتخرج الفلوس من لا بنك استنى فيديو ديبي، منين كتدخل الفلوس استنى فيديو كريدي اذا ما كانش شيك، اذا كان فيرمون. ولا كنا تنهضروا على لي فيرمون في هذه الحاله. دونك بهذا هذا سي اون ابليكاسيون يعني سامبل اللي فيها كاع لي ريزيرف ديالنا شفناهم. غادي نشوفوا ان اوتر اكزرسيس دابليكاسيون وغنشوفوا التريتمون ديال انه الا كانوا عندي ديجا واحد الغوبو غانوفو كيفاش غنتعامل معاه العام الجاي. وبهذا تنوصلوا للختام ديال لا فيديو. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير، اللي باقي عنده شي دي كيستيون يخليهم لنا في كومونتير، وبارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديال لو كور. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.